قضية اعتداء على أطفال جديدة بتظهر للعلن، والمكان البحيرة كفر الدوار. والقضية دي ابتدت تسمع بشكل كبير جدا على السوشيال ميديا، والقصة المنتشرة لسه ما فيهاش تفاصيل كتيرة، لكن هقول لك اللي بيتقال إن في شخص صاحب كشك وبيتقال إن هو عنده ترابيزة بلياردو وترابيزة بن. المهم يعني ده اللي بيخلي إن الأطفال أو الشباب الصغير إن هم يروحوا عنده، وهو بيجيب أي طفل فيهم يقول لهم أنت هتقعد في الكشك ده لحد ما هوصل مشوار واجي. بيروح المشوار بتاعه المشوار الوهمي، وبعد كده بيرجع يقول للطفل ده كان فيه في الدرج مبلغ معين اللي هو ولنفترض 10,000 20,000 انت وديتهم فين. طبعا الطفل في الاول وفي الاخر طفل مش فاهم برضه، مش قادر ان هو يتعامل في موقف زي ده، فالتاني بيبدا يشتغل على ان الطفل خايف ومرعوب، ويبتدي يستدرجه ويقول له ان انا مش هقول لحد لكن تعالى معايا مشوار. والمشوار ده بيكون ان هو بياخد الطفل ده معاه لحد البيت. ان هو كمان ما كانش بس ان هو بيعمل كده، لا ده كمان كان بيصور الاطفال دي. وزي ما منتشر اللي وقعه ان هو اعتدى على طفل عنده 15 سنه او شاب صغير يعني، والشاب الصغير ده راح لاهله وكان غرقان دم، ووقتها الطفل ما قدرش ان هو يخبي وحكى لاهله على كل حاجه بالتفصيل. وبالفعل اهل الطفل ده راحوا وبلغوا عن الشخص ده، وطبعا الحكومه اتحركت وراحت قبضت على الشخص ده. وفي هنا روايتين بقى بعد القبض عليه. الروايه الاولى بتقول ان في بلاغات تانية اتقدمت في نفس الشخص، والروايه التانية بتقول ان جهاز المباحث لما فتش التليفون بتاع الشخص ده لقى ان في فيديو لطفل تاني. لكن في نفس الوقت في رواية تانية بتقول ان هو اكتر من 23 فيديو. واللي انت بتشوفه واللي بيحصل والقضايا اللي عمالة تظهر والقضايا اللي عمالة تطلع بالاعتداءات على الاطفال، لازم تسمع من ابنك، ولازم تعرف تفاصيل اليوم بتاع ابنك او بنتك كانت ماشية ازاي، ولازم تعرف منه او تخليه دايما دايما بيجي يحكي لك على اي حاجة بتحصل له. واخر حاجة هقولها لك، خد بالك من عيالك.